الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا فقال تعالى يا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال تعالى يا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم رقيبا فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا شديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب فطرتي
سنتي ومن سنة النكاح. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا وتكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. ثم إن النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وجنة الأتقياء. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله من ترك الصلاة ومن التقصير فيها وفي الزكاة. أستغفر الله من ظلم العباد. أستغفر الله من جميع المعاصي والذنوب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. وبما جاء عن رسول الله وآمنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام.